نحن اليوم واقفين لنفتتح المغارة، بس بده يكون حدا قدامنا واقف يلي هو حدا من الجيش اللبناني، لأن هن الطريق، هن السبيل، هن القدرة، وهن القوة اللي بتوصلنا على لبنان المجد، لبنان الفرح والسعادة. أمين. آمين. بدنا عميد جيش اللبناني، تفضلوا. تفضل. تفضل عميد، عميد وعميد. وطي راسك من فضلك. يلا. بس من فضلكم. تعال بالدكتور. هون وهون. لا، خليك حبيبي. عميد هون. حضرة عميد، ايه هيك. حط ايدكم من فضلك. حط ايدكم هون. حط ايدك هون يا دكتور. ممثل سامح، حط ايدك. بدنا بركتك كمان. ايه حبيب القلب. الله يحميكم يا رب. هلا ما بينفتح شيء بالكون قبل، خاصة بلبنان، الا ما الجيش اللبناني يشيل ايده. بس الجيش يفتح ايده يعني انفتح كل شيء بالدنيا، انفتح لبنان، انفتح العالم، انفتح السلام. الحرب بتتدمر لانه قلب الجيش هو قلب لبنان، وقلب لبنان هو قلب الله. فلذلك نحن اليوم باذن الله رح نفتح ونفتتح. امين. امين. تفضلوا. تفضل.